هم يوم من الايام جربتوا تدخنون؟ نعم او لا؟ اوه نعم. شنو شو تحس من تدخن؟ ترى هي اصلا يكبرون مضرة. نفسهم. كبر نفسك ها؟ كنت صغير اقول لك، يعني ماكو بشر من هو صغير تم مدخنها. okay. حتى ذاته مدخنها. اني اتحداه بعد. قبل ابويا كان منزل نرجيله. اي نرجيله. راح هاي كنا بس انا واحدنا بالمطعم، راح ابويا ظليت انا. انا مرة من المرات بالليل اهلي نايمين، باكيت السجاير مال ابويا سحبته اخذته طفيت الحمام. وانقتلت كتلة من وراها ما حمى شاف. والله تستاهل. يلا، هم يوم من الايام دخلت على اسواق وسرقت شيء، وشنو كان هذا الشيء؟ لا، ما مجرب للاسف. المجرب خلي يقول لنا. رسول. رسول حرامي. رسول حرامي وشنو؟ لا، كل باوع. سوالف. هذا سؤال. رسول بلش موقف محرج. موقف محرج. باوع، مرة من المرات مرة كبيرة بالعمر. اي. اعطيها حتى اساعدها، يعني كانت تشتري المواعين وقلاصات. زين. قلت لها خال اعطيني اياها. داخلها من عندها العلاقة كانت شوية مشدودة من جوا. يا ساتر. فجيت البيت ذاك هو. إيه. دا اتمشى انا وقعت، يعني طسه انا وقعت فيها وكسر المواعين. لا. عاد رحت عن الكيك، لا والله اكياس. ادري دي. قلت لا حبيبي بدون، قلت له راح اروح اشتري المواعين وقلت له خلي وقفهم. طبعا الرسول بنفس اليوم شفت رايح من بعيد وما رحت وياه، من راح على الحجية. ما رحت وياه. اعمل نفسك ميت. ايه. فما عجبني. بالعكس صديق وقت الضيق. بس عرفت الكسر المواعين.